السلام عليكم أحبابي، معكم سميرة سعد من قناة الأم مدرسة. لو بتحبوا الأجواء الطبيعية والفسح العائلية الفيديو ده ليكم. تعالوا نقول لكم النهاردة عملنا إيه. إحنا في طريقنا دلوقتي لأجمل حديقة في مصر، حديقة الأنتونيادوس بالإسكندرية. صراحة الأمهات بتستحق وقت راحة بعد تعب السنة دي كلها، وفرحة أولادنا بنجاحهم لازم نعيشها معاهم، لأنهم تعبوا ونجحوا، وده أقل واجب إحنا بنقدمه ليهم. يلا بينا نهرب شوية من ضغوط الحياة ونروح للطبيعة والجو الحلو ونكتشف حديقة الأنتونيادوس. وفي آخر الفيديو ده أنا صورت مكان شدني جدا، وهو تقريبا مكان تحت الإنشاء، بس ما قدرتش أقاوم فضولي وصورته ليكم، فتابعوني لآخر الفيديو علشان تشوفوا معايا المكان ده. أول ما دخلنا الحديقة شفنا النخيل العالي والأشجار المتلونة، وبدأنا ناخد جولة في الحديقة. شايفين العربيات المتلونة اللي عاملة زي القطر؟ ده بيسموه طفطف، بنركب فيه الأطفال ونعمل ليهم جولة سريعة كده في الحديقة. عجبتني صراحة التحديثات الجديدة اللي معمولة في الحديقة، يعني تنظيم ونظافة في كل مكان، وكمان هنلاقي أفراد أمن بيساعدوا الناس وبيحافظوا على المكان. قد إيه الحديقة شكلها رائع، وكمان هتلاحظوا أشكال الإنارة متنوعة، وهيظهر ده بالليل هتشوفوه معايا في الفيديو. وكمان ده مكان مخصص للأطفال بيلعبوا فيه كل اللعب اللي انتوا شايفينها دي، واللي عاوزين يرسموا على وشهم في بنات بترسم لهم على وشهم بأشكال وألوان جميلة. بعد كده كملنا جولتنا في الحديقة. لاحظت ان الممرات دي كتيرة جدا في الحديقة، بتحسوا ان الأشجار بتسلم على بعضها بالأغصان بتاعتها، يعني منظر بيريح الأعصاب. هتلاقوا ملاعب كمان هنا لكرة القدم، وهتلاقوا كمان ملاعب للتنس والباسكت بول. تعالوا أقول لكم على معلومة عن الحديقة دي. عارفين ليه الحديقة دي اتسمت بالاسم ده؟ لأن كان في واحد اسمه جون أنتونيادوس، كان من التجار اليونانيين اللي عاشوا هنا في اسكندرية، وكان محب للفن والطبيعة، وهو اللي عمل الحديقة دي. ومن حب لمصر اتبرع بالحديقة دي للحكومة. قررنا ان احنا نقعد في المكان ده علشان نفطر ونفطر الأولاد، وده كان شكل الفطار بتاعنا البسيط. وبعد ما فطروا الأولاد راحوا يأجروا عجل، لأن في الحديقة دي في مكان تقدروا تأجروا منه عجل بأسعار رمزية وبوقت محدد. وبدأت أنا وأختي نلعب لعبة الإكس أو، وطبعا هي اللي كسبتني. وطبعا يا أحبابي أنصحكم إن انتوا تزوروا الحديقة دي الصبح عشان تتجنبوا الزحام وتقدروا تستمتعوا بالمساحات الواسعة والمناظر الجميلة. وطبعا ما تحلاش الفسحة إلا بكوباية الشاي في الجو الحلو ده. الأولاد بدأوا يلعبوا حوالينا بالعجل، وطبعا المكان آمن جدا للأولاد، زي ما انتوا شايفين، اللي بيلعبوا بالكورة واللي بيلعبوا بالعجل، والحمد لله كله مبسوط. وصلنا لأجمل مكان بالنسبة ليا في الحديقة. أنا بحب جدا المية اللي بتلامس الخضرة، ما شاء الله سبحان الله. والله ده مكان حلو جدا، وتقدروا في المكان ده تتصوروا فيه وتحسوا كده إن المكان ده ليه طابع مميز. وهقول لكم على معلومة عن الحديقة دي، إن عمرها أكتر من 100 سنة، وبعض الأشجار اللي موجودة فيها مزروعة من وقت تأسيسها من أيام جون أنتونيادوس، ودي أشجار نادرة جدا. والشجرة دي عمرها أكتر من 120 سنة، وجذور الشجرة دي بتكون سميكة جدا، وفروعها بتكون عالية بتدي ظل، والمكان طبعا مثالي جدا للتصوير. بعد كده دخلنا للحديقة الداخلية، لأن حديقة الأنتونيادوس مساحتها كبيرة جدا فوق 50 فدان. طبعا موجود في الحديقة دي أشجار عالية جدا، ونباتات وأزهار نادرة، وكمان تماثيل رخامية على الطراز اليوناني والروماني. وهتشوفوا كمان معايا التجمعات العائلية الكبيرة في الحديقة دي، يعني لمة العيلة دي والجو اللي مفهوش أي تصنع مش هتلاقيه في أي مكان في العالم. احنا الشعب اللي بيعرف يفرح حتى لو كانت الظروف مش سهلة، بنصنع الفرحة بإيدينا ومعروفين بدمنا الخفيف. وعرفت معلومة إن الحديقة دي كانوا زمان بيسموها بجنة النعيم، وكانت مكان لزيارات الملوك والأمراء زي الملك فؤاد والملك فاروق. لكن من بعد ما اتبرع بيها جون أنتونيادوس للحكومة سنة 1918 أصبحت ملكا للشعب، وهو ده المتنفس الوحيد للشعب السكندري بأسعار رمزية. وفي أي فسحة بسيطة تلاقي المصريين بيغنوا وبيضحكوا وبيخلقوا لحظة سعادة من غير ولا أي حاجة، وضحكتهم اللي طالعة من القلب من الهزار من غير أي تكلف، والقعدة البسيطة اللي بتتحول لحفلة، ودي حاجة اللي بتميز بيها المصريين. وهتشوفوا معايا أشكال من الزهور الجميلة مكتوب فيها حاجة حلوة أوي: لا تخطفني
فإني أبدو جميلة لأنني سعيدة وسط أسرتي هنا. إن خطفتني سأنطفئ من شدة حزني. وجه وقت إن إحنا نلعب مع بعض في المساحات الواسعة دي، كبير وصغير الكل بيفرح ويلعب. وكمان في الحديقة دي هتشوفوا معايا عرسان كتير بياخدوا صور تذكارية ليهم في الأماكن الحلوة دي. وطبعا الكل عيلة واحدة. هتلاحظوا إن أي عروسة بتمر ما بين الناس يبدأوا يزرطوا لهم ويبادلوهم نفس فرحتهم. وكمان هتلاقوا اللي بيعملوا أعياد الميلاد وبياخدوا صور تذكارية جميلة وتبقى فرحة بالنسبة لهم كبيرة قوي. للأسف تليفوني فصل شحن ورحنا شحناه في الكافيتيريا، وبدأت أصور لكم منظر الحديقة بالليل. تنظيم الإنارة في كل مكان خلى الحديقة في حتة تانية خالص. فاكرين الشجرة اللي عمرها 120 سنة؟ لقيت منها في الحديقة الداخلية كتير، وتقدروا تقعدوا فيها وتعملوا فيها حفلات الشوي. وما زال الناس موجودين هناك وبدأوا يلعبوا زي ما انتوا شايفين كده. وبدأت الأعداد بتزيد بالليل، وشفنا عرايس كتير بأهاليهم. يا رب يسعدهم ويهنيهم ويملى بيوتهم بالمودة والرحمة ويجمع ما بينهم بالخير. قولوا أمين، اللهم أمين. ولو عجبكم الفيديو لحد هنا اعملوا لايك وقولوا لي ايه اكتر مقطع عجبكم وفرح قلوبكم، وما تنسوش طبعا الصلاة على الحبيب. طبعا استمتعنا بالجو قوي بالفسحة بتاعت النهاردة، والأولاد ما كانوش عايزين يروحوا، بس خلاص الوقت ليل ولازم نروح. وبعد إلحاحهم شديد علشان هم عاوزين يوصلوا لأماكن كتيرة في الحديقة فوافقنا طبعا. شايفين الجمال؟ حتى التماثيل عاملين لهم إنارة تحتيهم عاملة منظر جميل قوي للتمثال. وبدأنا نستمتع بالهواء المنعش، والكافيتيريا كمان كانت منظمة ونظيفة وخدمتهم رائعة. وإحنا ماشيين في الحديقة بنحس إن كل خطوة بتاخدنا لعالم تاني، من ركن لركن بتتغير الأشكال والديكورات، وكل مكان ليه لمسته الخاصة وجماله المختلف. صراحة أكتر حاجة شدتني هي الهندسة الجميلة في تنظيم الأشجار، لا مترتبة جنب بعض بشكل مدروس وكأنها لوحة فنية. والإنارة بالليل كانت مدية روح للمكان. وأنا ماشية في الحديقة شدني مكان غريب شكله تحت الإنشاء، وممنوع الدخول وممنوع التصوير، بس ما قدرتش أقاوم فضولي فقلت أغامر وأشوف إيه اللي بيحصل جوه. لما دخلت المكان فعلا مختلف جدا، حاجة جديدة بتتعمل هنا في الحديقة. وطبعا زي ما انتوا شايفين دي مجسمات كبيرة للديناصورات والماموس، ودي مجرد لمحة من اللي جاي. واضح انهم بيجهزوا مفاجأة كبيرة جدا للأطفال والعائلات. انا واثقة ان المكان ده هيبقى تحفة قريبا جدا. ولو حد شاف المكان ده قبل كده، ولو حد عنده معلومة يقول لنا في التعليقات. انا متحمسة جدا ان انا اشوفه بعد ما يكمل. وانتهزت فرصة ان الحرس مش موجودين ودخلت بسرعة في المكان وخدت لقطات عن قرب كده للمجسمات اللي موجودة في المكان، وخرجت بسرعة. فقولوا له ايه رأيكم في الصور اللي انا صورتها. وطبعا الاولاد كانوا فرحانين جدا لانهم هم عارفين المجسمات دي باسمائهم. تعالوا معايا بسرعة كده اصور لكم الحديقة التانية، اسمها حديقة الزهور. ده بيبقى مكان ممنوع فيه لعب الكرة او العجل، وطبعا مكان هادي جدا للعائلات الرايقة والهادية اللي بتحب القراية والناس اللي بتحب تقعد فيه هدوء يعني. وكمان يقدروا يدخلوا فيهم العرسان ياخدوا فيها صور تذكارية. وبدأنا نخرج من الحديقة وشفنا بقى النخيل عالي جدا في الممرات، وما زالت الناس موجودة بتقضي وقت لطيف وسط المنظر الحلو ده. وكمان شفنا مسجد شكله رائع جدا، ومن الداخل كمان كان نفسي أصوره ليكم، لكن المرة الجاية إن شاء الله. وده مكانه لما جينا نخرج من الحديقة. طبعا الإنارة اللي حوالين الشجر بتعمل جو هادي وساحر، وفعلا تلاحظوا إن عدد كبير من الناس بتزيد بالليل. كل الناس دي بتحب الجو ده وبتقضي وقت لطيف وسط المنظر الحلو ده. بتحس إن كل حاجة بتنور وبتتزين، علشان كده الناس بقت تيجي أكتر بالليل. وطبعا كده وصلنا لنهاية جولتنا. ولو لسه ما زرتوش حديقة الأنتونيادس فأنتم فعلا فاتكم كتير. جربوا تروحوها في يوم وهتشوفوا قد إيه النفس طبعا محتاجة للحظة الهدوء وسط الخضرة. يلا اعملوا لايك وشير واشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس، ويا رب تكونوا استمتعتوا بجولتنا النهاردة. والسلام عليكم ورحمة الله.
كانت معكم سميرة سعد من قناة الأم مدرسة.